الدنيا عامره. ديال سوق الحريه حتى هو راه عامر القدام ديالو، الفراشه، الناس خدامه كتبيع وكتشري. وهاد البلاصة هادي هي الدخلة ديال المحطة ديال انزكان. 24 كاينه. والسلام عليكم ورحمة الله اخوان، فيديو جديد على قناة زهير صحه، معكم زهير. اليوم كنتواجدوا في مدينة انزكان، كنعيشوا الليلة ديال العيد او السويقه ديال العيد كما كنعرفوها هنا في سوس. هاد الليلة هادي كتسمى السويقه ديال العيد، يعني الليلة اللي غادي تصبح العيد، يعني ديال العيد الصغير ولا ديال العيد الكبير. دابا فجاة الناس كامل المغاربة تقريبا راه معولين ومتفقين على انه السبت هو العيد، ولكن غدا الجمعة هو العيد. عواشر مباركة على الجميع ان شاء الله. اليوم غادي نديروا واحد الجولة ان شاء الله في هاد المنطقة ديال انزكان ونشوفوا الاجواء كي دايره. الدنيا عامرة دابا من مورا الفطور، الناس كاملة خارجه باش تقدى، surtout لحقاش تغفلوا وما عولوش. على العيد بانه غادي يكون اليوم او لا غدا السبت. هادو هما الاجواء، الناس خارجه، اللي ما قدرش شي غرض راه خارج باش يقضيه ان شاء الله. هاد الطريق هادي كتسمى الطلعة ديال العمالة او الطريق ديال العمالة القديمة هي هادي. وهاد الشارع هذا هو فاش كاينين مالين الحوايج التقليدي او لا اللي كيبيعوا اللبس التقليدي، يعني الجبادور، الفوقيات، الجلالب. هاد الجهة فين كاينه وغادي نمشيو نطلوا فيها ان شاء الله، رغم انه راه ما كاينش فين دوز. دوز اخويا، دوز دوز، ما كاينش فين دوز، الطريق عامرة كما كتشوفوا معنا، طريق عامرة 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 بزاف. هاد الطريق هادي كاملها راه فيها مالين المحلات اللي كيبيعوا التقليدي، يعني الجلال والفوقيات وكامل اللي كيحتاجو الانسان في العيد. بالنسبة للحوايج بحال هكا كاين هاد القناضر هكذا، كاين الجلالب، محلات بحال الطريقة هادي. مالين الحلوة حتى هما راه مازال خدامين، صحاب الفراشات حتى هما وكذلك مالين المحلات حتى هما على يدينا اليسار. الدنيا عامرة ديال بصح، اجواء ديال العيد صراحة، هادو هما الاجواء ديال العيد. 70 درهم السبردينه، السبردينه فابور 400، السبردينه فابور اليوم. سبردينه 70 درهم. ما كديرش البلاغي ديال الدراري الصغار معلم، ياك الصغار. اييه صح. وفين هو مراد؟ ومراد كي داير مراد؟ بس عليك ما فيهاش البيضاء، البيضاء البيضاء. لا لا زال الدراري الصغار صافي، ما عندك مشكل. الله يسخرها، ملي تبعوا راه مزيان. 24 واقيلا ولا 25، اشوف قدام ليا غادي يكون. ارتاح ارتاح، صح ارتاح. وكما كتلاحظوا معنا من هذا المنظر هذا حتى هو l'embouteillage في الطريق، الدنيا مخنوقه ما كاينش فين تحرك، الطوموبيلات عامرين اللهم بارك. وكيف ما قلنا الناس خارجه كتقدى، الناس خارجه تقضي الاغراض ديالها بحكم انهم عولوا على السبت وصدق اليوم هو الليلة ديال العيد او لا غدا هو اللي غادي يكون العيد ان شاء الله المبارك في بلادنا الحبيب المغرب. وعواشر مباركة بهذه المناسبة ثاني على الجميع المتابعين واللي كاع شاف هذا الفيديو هذا فين ما كان. عيد مبارك سعيد على الجميع ان شاء الله. صراحة حتى انا خاصتني واحد البليغة صغيرة ان شاء الله، النمرة 24، وغادي نقضيو فيها غرض. ما حد جينا لإنزكان ونديو هذا بني ربي. النمرة 24 كاينه شباب، النمرة 24 كاينه الصغار. ها 24 كاينه. 24 غتكون 24. اش من الفيديو؟ بيض البيض. واس. 1000 ريال، 1000 ريال. 1000 ريال مدام، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال. خذ لك 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال. الا 70، الا 70، الا 70. 20 درهم، 20 درهم. 1400، 1400، 1400. برافو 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 برافو. 400، 400. لا، انا معك. زواقة وشوب، زواقة وشوب، زواقة وشوب، زواقة وشوب. انس انس انس. هيا ب 1000 ريال. 70 درهم الجديد، 1400. المهم هكا الا كانوا جايين شفناهم، لا ماشي مشكل. والو والو. يلا حاج، ماشي حداك، انا ماشي حداك. Ça va ميدي دابا. حريد كون حريد. 12 مليون، 12 مليون، 12 مليون. وهاد البلاصة هادي هي الدخلة ديال المحطة ديال انزكان ديال الطاكسيات. الا بغيتي تدخل المحطة ديال الطاكسيات راه كتدخل من هنا، حتى هي راه ما فيهاش فين تدخل، ما فيهاش فين تحرك. وحده هما الكرارس تا هما راه حاطين السلعة ديالهم، وكاين هنا حتى هما واحد المحل ديال المحلبه هو اللي خدام، ولكن هنا باش تدخل المحطة راه ما يمكنش، عامرة ب l'embouteillage، وحتى الناس اللهم بارك راه كاينين بواحد الكثافة اللي هي كبيرة. وهنا هو قدام باب الحريه، السوق ديال الحريه، راه شفنا سوق ثلاثة هو هنا قدام سوق الحرية حتى هو راه عامر عن اخره، ما كاينش فين تحرك. ال parc حتى هو عامر بالطوموبيلات، الناس عامر اللهم بارك. هادو هما الاجواء ديال العيد، هذا هو l'ambiance. حاولنا نقلوا لكم واحد شي شوية من بزاف، وهادو هما الاجواء ديال العيد مدينة انزكان. وهذا الباب واحد ديال سوق الحرية حتى هو راه عامر في القدام ديالو الفراشه، الناس خدامه كتبيع وكتشري. اللي عندي سلعه راه غادي يفكها ان شاء الله في هذا النهار هذا، غادي نمشي حتى لقدام الباب وغادي نرجع، ما غاديش ندخل صراحه، ما فيا اللي يدخل داك الزحام. حاولنا اننا نورو لكم غير شي شوية من بزاف. هذا هما الاجواء في سوق الحرية حتى هو سوق الثلاث عامر، القصريات عامرين اللهم بارك. كما قلت لكم ما غاديش ندخل، غادي نشوفوا غير هنا القدام، الله يجعل البركة. هادي يلاه 10 والناس مازال كتدخل السوق، الطوموبيلات مازال كيدخلوا، الناس مازال كيجيو للسوق ديال الحريه. يعني السوق غادي يبقى خدام حتى الوقت متاخر في هذه الليلة هذه ان شاء الله. ما عرفتش علاش الناس كيبقاو حتى لاخر لحظة عاد كي ما عرفت علاش الناس كيبقاو حتى لاخر لحظة عاد كيديروا كلشي. الانسان هو اللي يقضي غرض قبال واحد شي شويه، يخلي متنفس ديال الوقت، surtout انه النهار ممكن انه يكون الشك. علاش حنا بداش بنينا بانه راه السبت هو العيد، كلشي بقى حتى لاخر لحظه، حتى واحد ما préparé والو. ومع العلم انه راه السوق راه خدمة هادي شي 15 يوم وديما عامر. راه ما عرفت امتى درت واحد الفيديو ديال سوق الحرية كان عامر ذاك النهار، تقريبا واحد 10 ايام هذه دابا قبل العيد. ولكن كما كنقولوا كل واحد الظروف ديالو، كل واحد اللي ما سمحاتش ليه الظروف بانه يقضي الاغراض ديالو. غادي نكملوا وغادي نديروا، غادي ندوروا هنا جهة مرجان. هذا ال parc ديال مرجان حتى هو راه عامر، ما فيه فين تبلاصي، هادشي غير على برا. وراه حتى فيه حتى ال parking الداخل حتى هو راه غالبا غادي يكون عامر. انزكان فيها واحد الاختناق مروري اليوم اللي هو رهيب بزاف. هاد الليلة هادي ديال العيد ما كانش فين يتحرك، كلشي تعرم. وكما قلت الناس راه déjà شراو، راه 10 ايام هادي والسوق عامر، يعني راه اللهم بارك الناس. حنا كنتمناو غير الساعة دوز في احسن الاحوال، يعني ما يكونوش، كنتمناو غير الصحة والسلامه. ما كلشي دايز ان شاء الله، كلشي غادي يقضي غرض. كما كتلاحظوا معايا هنا الدنيا عامرة ديال بصح. ها المحطة الطرقية ديال إنزكان، ها هما الكيران عامرين، الناس باغيين يلتحقوا بالعائلات ديالهم في المدن الأخرى إن شاء الله، بطريق السلامة للجميع إن شاء الله. كما قلنا كلشي عول على السبت، كلشي عول على السبت، ولكن القدر ديال الله والمكتاب، يعني ديما الانسان خصو يدير الاحتياط ديالو. هادشي اللي خصنا نتعلمو، ولكن راه كل عام كيوقع هذا ال plan هذا، كل عام كيوقع هذا ال plan. ديما كنبقاو حتى الدقيقة 90 وعاد كنوجدو، عاد خصنا نقلبو. داخل العيال.